ازيكم حبايبي؟ بصوا النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض كيكه، بس بجد حلوه قوي قوي. كيكه جديده. انا عن نفسي اول مره اعملها، بس بجد بجد طعمها فعلا حلو قوي. هنعمل كيكه التفاح. الكيكه شهيه قوي قوي وطريه ما شاء الله ومغذيه قوي. اعمليها للولاد وحطيها لهم في اللانش بوكس بدل الكيك العادي، وروقي عليهم كده. الكيكه ما شاء الله ناجحه، وبجد طعمها فعلا خيال. اتمنى ان شاء الله تجربوها ويا رب تعجبكم ان شاء الله. ونبدأ بسم الله. هنعمل الاول طبقة كريمة عشان نسيبها تبرد. هنحط بيضة وصفار بيضة، وهحط عليها معلقتين دقيق، وهنحط معلقة كمان من النشا تكون هرمية زي ما انتم شايفينها كده. ونعمل الخطوة دي في الاول عشان نمنع ان الدقيق يكون متكتل في الحليب. ندوبه كويس مع بعض. وعندي هنا نص لتر من الحليب، هنزل معلقتين منه على البيض ونقلبه كويس جدا لغاية لما كله يدوب مع بعضه برضه. وبعدها هنضيفه على الحليب على طول. كده خلاص بقى سايل معانا، هنحطه على الحليب ونقلب كويس. طبعا نضيف السكر. انا ضفت بالظبط معلقتين وقلبت شوية، وبعدين ضفت كمان معلقتين، يعني كل حطيته 4 معالق سكر، وكانت النسبة ممتازة فيها بصراحة. ونقلبه كويس جدا وبعدين نرفعه على النار. طبعا النار بتاعتنا تكون متوسطة، وايدنا ما تسيبوش خالص، نفضل نقلب فيه على طول باستمرار. ونحط رشة فانيليا صغيرة لغاية لما الكريمة نفسها تتماسك وتتقل معانا. زي ما انتوا بقى شايفينها كده بدأت تتقل. ونديلها غلوة كمان وكده خلاص. وننقلها على طول في اي طبق ونغطيها عشان عايزينها لينة مش عايزينها ناشفة، وكمان ما تشققش وشها معانا. هنغطيها باي كيس نايلون ونسيبها تبرد تماما لغاية لما نعمل الكيكة. وللكيكة هنا هحط 4 بيضات ورشة فانيليا صغيرة، وهضيف كمان كوباية سكر. ونضرب بالمضرب كويس جدا لغاية لما خليط الكيك معانا يعني ياخد فوليوم عالي شوية او لونه يتغير ويتقل، لغاية ما يبقى لونه فاتح زي ده كده. وهنا هضيف بس معلقة خل كمان، ونقلب تقليبة صغيرة. وهاجي هنا هضيف للخليط ده نص كوباية من الزيت ونص كوباية من الحليب. هنضيف الزيت ونضرب شوية، نخلطه بس مع الخليط السائل كويس. وبعدها احط الحليب على طول ونضرب شوية برضو مش كتير قوي. وبعد كده هضيف كمان هنا معلقتين زبادي، تدي طراوة حلوة جدا للكيكة، ممكن تستغنوا عنها. بس احنا عاوزين الكيكة بصراحة يكون فيها فوائد كتيرة جدا، وهي بصراحة كيكة مغذية قوي قوي. فان شاء الله ان شاء الله جربوها بأمر الله تعجبكم. وهنا عندي الدقيق، هحط 2.5 كوباية من الدقيق. طبعا نفس الكوباية اللي هستخدمها لكل المعيارات هتكون واحدة، والدقيق يكون متعدد الاستعمالات. وهحط هنا باكو باودر 16 جرام، وهحط ذرة ملح كمان. ونقلب كويس جدا الخليط ده، وهنضيفه تدريجيا للخليط السائل، ونقلب بالراحة لغاية لما كله يدوب معانا. في كل مرة تضيفوا حبة وتكملوا وتقلبوا كويس لغاية لما الدقيق يختفي تماما مع الخليط السائل. هنضيفته هنا على 3 مراحل. ولغاية لما نحصل على خليط يكون قوامه سميك شوية، ما يبقاش خفيف. وهنركنه على جنب. وهنيجي هنا للتفاح. انا استخدمت بصراحة يعني انا استخدمت 3 تفاحات، اكلت واحدة واستخدمت 3 بس. هنقطع حوالي 1.5 مثلا، ممكن نستخدمها للحشوة. ولو انتوا حابين الاضافة الزيادة اللي انا هعملها دلوقتي هتكملوا الباقي، او ممكن تكتفوا بحشوة التفاح بس. هنقطع قطع التفاح دي لقطع صغيرة، مكعبات صغيرة. وبعد ما اقطعها هرش عليها بس عصير نص ليمونة، عشان التفاح طبعا ما يغيرش لونه، ما يسودش معانا. وهنا انا طبعا عشان احط تفاح على الوش فقطعته شرايح،
بقشرته عشان برضو اللون يبقى حلو معانا. فهنشيل الجزء الداخلي ليه ونقطع التفاحة معانا شرايح ما تكونش رفيعة قوي وما تكونش برضو سميكة، تكون متوسطة في السمك بتاعها زي ما انتم شايفينه كده. ونكمل الكمية. بس انا قلت لكم بصراحة ان انا استخدمت 3 تفاحات، وطبعا لو هتحطوا او هتعملوا كمية اصغر شوية فكمية التفاح اللي تستخدموها اقل برضو. نكمل التقطيع. وعندي هنا الصينية، صينية مقاسها وسط، هكتب لكم مقاسها ان شاء الله في صندوق الوصف. هنبطنها بطبقة زيت ونحط ورق زبدة، ونحاول نعلي ورق الزبدة شوية من الحروف كده عشان نعرف ننقل الكيكة. طبعا بنقلها عشان التصوير بس انتوا لو حابينها عادي مش هتنقلوها ولا حاجة، فخلوا ورق الزبدة او بطنوها بدقيق وبزيت ودقيق. هنحط جزء من الكيكة وهنفرش الجزء من الكيك اسفل التفاح المتقطع مكعبات، هنحطه في النص هنا. نحاول بس نفرده بشكل كويس، طبعا المعلقة مكانتش نافعة، فنحاول نوزعه صح. وهنا كده خلصت. تقوموا رشين كمان معلقة قرفة، او ممكن تزودوا لو انتوا بتحبوا نكهة القرفة زيادة شوية ممكن تحطوا معلقتين صغيرين. انا حطيت هنا معلقة ونص بالظبط من المعالق الصغيرة. وهنحط شوية زبيب، ولو عندكم اي نوع مكسرات حابين تضيفوه هيبقى طعمها اكيد اجمل. انا هنا خلصت الزبيب وهقوم مكملة كمان بخليط الكيك الباقي، بحيث ان انا بس اغطي طبقة الزبيب بالذات عشان طبعا ما يتحرقش معانا. مش لازم تكون الطبقة سميكة الأخيرة ولا حاجة، المهم انها تغطي السطح بس ولو خفيف. وبعد كده هاجي هنا الكريمة اللي انا عملتها بردت، ولو مكانتش بردت قوي ممكن تحطوها في بولة فيها تلج من تحت وتسيبوها شوية هتلاقوها تبرد بسرعة. وهنا نوزع بس كده خليط الكريمة بشكل حتى مش متساوي عادي خالص، ونحاول نفرشه بسيط. وبعد كده الكريمة دي بصراحة بتديلها طعم حلو قوي قوي، يعني انصحكم بجد تعملوها. وممكن طبعا في كيكة تانية نعملها ممكن نستغنى عن خليط الكريمة ونعملها بشكل تاني. هنوزع شرايح التفاح على الوش بأي شكل انتوا حابينه، وكده هندخلها الفرن. طبعا هنكون مشغلين الفرن قبلها من بداية شغلنا على درجة 180، هتاخد معانا بالظبط 45 دقيقة. ولازم طبعا لما تخرج نختبرها. وهنا نقلتها ورشيت طبعا عليها السكر زي ما انتم شايفين في بداية الفيديو، واتقطعت. بجد الكيكة يا جماعة بجد تستحق ان انتوا فعلا تجربوها، مغذية جدا كلها فوائد ما شاء الله، وبجد طعمها حلو قوي قوي. كيكة جديدة وفي نفس الوقت غير الكيك العادي. ان شاء الله ان شاء الله فعلا هتجربوها بأمر الله، صدقوني هتعجبكم. وطرية ما شاء الله، وكمان جميلة جدا في التقديم. ولو حطيتوها للولاد في اللانش بوكس طبعا قطع اصغر شوية هيكونوا مبسوطين بيها جدا ومغذية ليهم جدا. ويا رب الفيديو ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنسوش الاشتراك معايا في القناة وتفعيل الجرس للكل. ودمتم جميعا في امان الله.